كان الحسين مرملا بالدماء مسلوب العمامة والرداء سلبوه كل شيء اجتمعوا تارة على ضربه ولكن هنا المصيبة أعظم وأكبر ثم اجتمعوا على سلبه فلم يبق له حتى قميص أهدته إياه أمه فاطمة. يا الله، يقول الملعون جئت لأسلب الحسين فلم أر شيئا إلا خاتما في خنصره. ألا من مناد أيوا حسينا